السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضمي وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم. موضوعنا النهاردة عن نوع من أنواع البكتيريا، والنوع ده أساسا بيقاوم المضادات الحيوية وفي منتهى الخطورة. احنا بنسميه البكتيريا العنقودية الذهبية المقاومة للميسيسيلين. وهذه البكتيريا بتقاوم البنسلين، بتقاوم الاوكساسيلين، بتقاوم مجموعة البيتا لاكتام بوجه عام. وبالتالي معظم المضادات الحيوية لا تؤثر على هذه البكتيريا. ودي الخطورة، ان هذه البكتيريا بتتكاثر وبتتوالد وبتنقل الجينات ما بينها وما بين بعضيها، وبيحصل نوع من انواع سلالات جديدة تقاوم المضادات الحيوية. احنا بنقسم هذه البكتيريا الى نوعين. نوع اللي احنا بنسميه الفلورا، ودي اللي موجودة في الانف، موجودة على الجلد، موجودة في الامعاء. ونوع تاني احنا بنسميه الباثوجين، او اللي هو مسبب للمرض. وده اساسا الجينات بتاعته عبارة عن نوعين من الجينات. جينات اسمها يو اس اي 300، ونوع تاني من الجينات اسمها يو اس اي 400. ودول اكتر جينات يعني منتشرة، وخصوصا في الولايات المتحدة. الجينات دي احنا بنسميها كمان بي في ال. هذه الجينات هي اللي بتنقل الخصائص اللي بتخلي هذه البكتيريا مقاومة لمجموعة البيتا لاكتام، او مقاومة لمعظم المضادات الحيوية. بنقسم هذه البكتيريا الى 3 انواع. نوع خاص بالمستشفيات، ونوع اكتشفناه. النوع الخاص بالمستشفيات ده تم اكتشافه سنة 61 في انجلترا. والنوع الثاني اللي هو خاص بالمجتمع تم اكتشافه ما بين سنة 1990 وسنة 2000. وده اساسا خاص بالمجتمع، بالمناطق اللي هي محدودة، زي السجون والمعسكرات، وزي الفرق الرياضية. المناطق دي بنسميها community acquired. ايضا في مجموعة ثالثة خاصة بالحيوانات، سواء الحيوانات المنزلية او حيوانات الحقل، ايضا بتنقل MRSA. اذا في 3 مجموعات: مجموعة خاصة بالمستشفيات، مجموعة خاصة بالمجتمع، مجموعة خاصة بالحيوانات. مين هم المعرضين لهذه البكتيريا الخطيرة؟ اولا بالنسبة للمستشفيات، الناس اللي هي مركبة قسطرة او مركبة اجهزة زي مثلا جهاز تنفس صناعي، الناس اللي هم محطوطين على جهاز تنفس صناعي فترات طويلة. الناس ايضا اللي هم عندهم سكر او المناعة بتاعتهم ضعيفة، زي الناس اللي عندهم سرطان او عندهم نقل اعضاء او بياخدوا ادوية مثبطة للمناعة. كل الناس ديت، او الناس اللي بتاخد كورتيزون فترات طويلة، كل المرضى دول يعني معرضين ان هم يجي لهم MRSA، اللي هي البكتيريا المقاومة للمضادات الحيوية. بالنسبة ايضا في المجتمعات، الناس اللي هي في السجون، او الناس اللي هي بتاخد حقن في الوريد، اللي هم المدمنين. ايضا ان الاطفال في دور الرعاية، الحضانات، كل دول معرضين لهذه البكتيريا. الشباب في الملاعب، الشباب في المعسكرات، ايضا معرضين ان هم يجي لهم MRSA. ايضا الناس اللي بتربي حيوانات في البيت، الحيوانات دي هي ممكن تنقل لهم MRSA، او ممكن هم ينقلوا لحيواناتهم MRSA. كذلك الحيوانات اللي في الحقل. طبعا احنا عارفين ان في الآونة الأخيرة كترت المضادات الحيوية للحيوانات، وبالتالي
نتج عن ذلك ظهور سلالات. هذه السلالات لا تتأثر بالمضادات الحيوية، وبالتالي أصبح عندنا مشكلة في إزاي نعالج هذه البكتيريا. طيب، بالنسبة إزاي إحنا بنشخص هذه البكتيريا؟ تشخيص هذه البكتيريا بناخد عينة، إما من الدم، إما من الخراج اللي في الجلد، أو من البول. العينات دي بنزرعها وبتطلع النتيجة إيجابية للMRSA. طبعا احنا بنعتبر ان دي نتيجة خطيرة طبعا، لان طبعا المريض ده ما بيستجيبش للبنسلين والاموكسيسيلين والمضادات الحيوية العادية اللي احنا بنستخدمها في المستشفيات. طبعا بالنسبة للمزرعة دي احنا اساسا في حاجات حديثة دلوقتي زي الكوانتيتيف PCR وزي الرابيد تيست اوف اجلوتينيشن تيست. ده برضك بيجيب بيكتشف هذه البكتيريا. ايضا بالنسبة لهذه البكتيريا ايه هي طرق الوقاية منها؟ طرق الوقاية منها اولا لازم نكتشفها، وفي نفس الوقت بنعزل المرضى اللي احنا لقينا عندهم MRSA. كذلك الناس اللي هم حاملين للميكروب ولا تظهر عليهم الأعراض زي الأطباء أو زي التمريض، لما بناخد عينات من الأنف أو من الجلد ونلاقي عندهم هذا الميكروب، بنحاول بقدر الإمكان نبعدهم عن إن هم يبقوا على تواصل أو على علاج بالمرضى. لازم نشجع على غسيل الأيدي باستمرار ونسهل موضوع غسيل الأيدي باستمرار. دي من أهم طرق الوقاية. نحاول بقدر الإمكان الناس اللي هي في معسكرات أو في السجون أو في الفرق الرياضية، ناخد بالنا جدا من ان الناس دي معرضة ان هي يجي لها MRSA، وبالتالي نبقى حريصين على النظافة العامة والنظافة الشخصية. طب ايه هي العلاجات اللي احنا بنديها لهؤلاء الناس اللي عندهم بكتيريا MRSA وعندهم البكتيريا دي مقاومة للمضادات الحيوية المعروفة؟ في انواع معينة بنديها لهم زي اللينيزوليد وزي الفانكومايسين وريد وزي التايكوبلانين. وفي بعض الأحيان بالنسبة للخراريج بندي موضعيا مرهم أو كريم اسمه موبي روسين. طبعا احنا بنشجع جدا جدا على ان احنا نعمل وقاية لهذه البكتيريا الخطيرة، وناخد بالنا كويس جدا في العمليات، خصوصا عمليات العظام، لان بيحصل فيها عدوى، زي الناس اللي بتركب مسامير وشرايح وزي الناس اللي بتغير مفاصل، كل دول معرضين لعدوى MRSA. اثناء العمليات ايضا مهم جدا جدا النظافة والتطهير، وناخد الاجراءات الوقائية السليمة عشان نحمي مرضانا من هذه البكتيريا الخطيرة. أشكركم جزيل الشكر، أرجو أن كنتوا تكونوا استفدتوا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.